تحصيل حاصل. نعم. حقيقة مرة لازم نعترف بأن كرة القدم الجزائرية نزلت في المستوى. إذا بقينا نمشيو بالغرور وحنا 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 رايحين نصلحوا بعض الأخطاء غدوة غير غدوة ونكملوا في مسيرة الأخطاء. نظن يعني عندنا واحد 10 سنين، كما يقول لك c'est l'arbre qui cachait la forêt. les passages تاعنا لكاس العالم 2010 2014 غطاو على المنظومة كامله، alors que عندنا un football national qui est catastrophique. مريض. بطوله ضعيفة جدا، يعني ما فيهاش اداء، ما فيهاش، ما تشوف فيها ولا شيء. للاعبين المحترفين ما زال كي من التربصات هذيك، وانا نتمنى يعني dans un programme اللي قدموه il faut commencer à solliciter d'ores et déjà les jeunes talents اللي راهم لهيه ويبداو يجيو في le jeune âge تاعهم، 15 ans، 14 ans، 16 ans، يوالف الامور تاع الوطن، ما نقولش الوطنيه، يوالف الوطن، comment on vit، وشنو هي l'Afrique هذه، وشنو هي ال climat تاعها. الهزيمه، انا كي نقولها لك تحصيل حاصل، لان nous avons joué contre des grandes nations de football. ما لعبناش مع والو. quand tu parles الكاميرون، كي تقول اسم تحبس. dernièrement le président de la fédération تاعهم قالوا nous avons 33 stades homologués، لما تكلموا بلي ينزعوا لهم كاس. كاس افريقيا، نعم. نيجيريا نفس الشيء، عندهم ميدالية ذهبية في الالعاب الاولمبيه. 96. معايا. et même la DTN، كي نتكلموا على la DTN qui doit faire المديرية الفنية اللي تدير البرنامج، c'est Amunike avec l'ensemble des anciens internationaux et qui voyagent، يسافروا يتنقلوا. نهار يلعب، قبل ما يلعبوا المباراة تاع الجزائر تاع 3-1، تقسموا لكل المناطق وين موجودين اللاعبين الجزائريين، بريطانيا، فرنسا، اسبانيا، ايطاليا، وين موجودين اللاعبين، ويجيبوا التقرير يقدموه للمدرب الرئيسي. Faut avoir une DTN. لازم نرجعوا نحطوا رجلينا في الماء، كما يقول لك، ما لازمش تكون الشماته، لان لما on tire pas sur une ambulance. الكره الجزائرية في خطر، لازم كلنا نهضوا بها، ماهوش نبداو درك كل رانا ملاح وهذاك ماشي مليح وهذاك كذا. Au contraire، il faut الناس تفكر بطريقة جد ايجابية ونلقاو الحلول ان شاء الله. لخذينا الامور بكل جديه، ماهوش كما يقول لك on ferme le livre et on tourne la page ونتكلوا على، non، il faut، on doit dire que c'est catastrophique. لازم نتوقفوا. هذا هو. ونبحثوا. نعم. هذا رايي. السهام، الانتقادات تكثر ادريس، يعني بصراحة بروح رياضية كذلك لا نستحق الذهاب الى روسيا من خلال ما قدمناه وما فعلناه منذ نهاية المونديال الاخير. لا، بطبيعة الحال ما نستحقوش جزء المونديال، ونقدر نقول لك، انا قلتها من قبل، انه الان اصبح الفريق الوطني il reflète réellement la réalité تاع ال football national. صراعات، تكتلات. ال syndrome تاع الاندية ولا في الفريق ولا في الفريق الوطني. هنا يبعثنا باش نديروا halte، stop، نعاودوا نجتمعوا جميع القوى الفعالة في كره القدم، تعطي اراء لاستدراك واعطاء برامج. ما يلزمش نخليو le relationnel يدخل، واللي يقدم برنامج صحيح وجيد للكرة والمنظومة الكروية للجزائر مرحبا به، وهو اللي راه نساندوه، والكفاءات الأكفأ يجوز. نهار نعودوا عندنا des barèmes وتكون عندنا كما نقولوا حنايا خبراء اللي يوضعوا كل الشخص المناسب في المكان المناسب، آليا يقوم التصليح والإصلاح، بينما نكملوا في هذا المشوار تاع أي واحد ينتدب، أي واحد في منصب، حتى أنك تستغرب كيفاش الحق المنصب هذاك، حتى كما نقولوا احنا في الانتقاء والاختيارات، سواء تاع اللاعبين ولا المديريين ولا حتى الرؤساء، يعني تستغرب كيفاش هذاك الحق باش يكون لاعب في، نقولوا، في نادي كبير، يعني مستواه ما تقدرش حتى تلعبوه في الشارع، ولكن par les intermédiaires، نقولوها بكل صراحه، ويصبح عنده اسم حتى l'influence des médias les mauvaises qui véhiculent la mauvaise image de quelques médias، ils sont pour beaucoup. ان شاء الله. ان شاء الله كما قال حكوم وقال الناس الخبراء اللي تعرف جيدا كره القدم واللي عشنا كيفاه كانت كره القدم مع سياسة موجهة الى تطوير كره القدم، ويقولوا الان احتراف. نقول لك بكري كنا احتراف، في القديم كنا احتراف، وكانت الفرق الجزائرية محترفه ولا شبه محترفه. الان اصبحنا بعيدين كل البعد حتى على الهواية والهويه. يعني l'amateurisme il est partout في ال football تاعنا، حتى ما نقولش في الرياضة جميعا. زيان، يعني الظرف يتطلب الان يعني امور استعجاليه ما، ولكن قرارات لازم تكون جريئه، صارمة وشجاعة كذلك. هي الكرة الجزائرية ترتكز على محورين. المحور الأول وهو الفرق الوطنية، للفريق الوطني اللي أغلبية اللاعبين ينشطوا خارج الوطن في الفرق الأوروبية. هذا المحور الأول. المحور الثاني اللاعبين اللي ينشطوا في البطولة الوطنية. نظن أن هي حاليا علينا الاستمرار ب يعني الجلب لاعبين اللي يلعبوا خارج الوطن، لان ربما اغلبية اللاعبين اللي يلعبوا اللي نشطوا بطولات خارج الجزائر. الاوروبيه، ولكن علينا كذلك ربما اعاده النظر بما يخص البطولة واللاعبين المنظومة تاعنا. اللي نشطوا في الجزائر. البطولة داخل. لازم اعاده النظر في تنظيم الفرق، اعاده النظر في بما يخص الديناميكيه الجديدة اللي لازم تكون في la DTN، la direction technique nationale، بما يخص ربما معلومات جديدة وربما اخذ اجراءات اخرى بما يخص تنشيط البطولة الوطنيه. اذا هذا المحورين لازم يكونوا حاليا، لازم نستمروا بهذه الاشياء، ولكن علينا ان نجددوا، علينا ان نجيبوا الاضافه، لان ما نجموش اذا كان قعدنا هكذا نفس الاسباب راح تدينا لنفس النتائج. اذا علينا ان نغير، علينا ان نجدد، علينا ان لازم كل واحد نشاركه اللي ممكن يساهم في ربما اعاده النظر. لازم ما نقصيوش الناس ونتكلوا على كل القدرات الداخلية الوطنية لكي ربما رايحين حكيم ندفعوا الكره يعني مجددا. الثورة على هذا الوضع أصبحت أمر حتمي، يعني لأن إذا بقت الأوضاع هكذا حتى كأس إفريقيا في 2019 يعني ممكن نتكلم عن الإصلاح. نستعمل كلمة الرياضة اقتبستها، لازم إصلاح رياضي، لأن احنا نشوفوا في الرياضات الأخرى volley، handball، basket، athlétisme، boxe، judo، karaté، كنا لما درنا اصلاح رياضي on était des champions، on dominait l'Afrique في جميع الميادين. donc لازم اصلاح رياضي. زيادة il y a un problème dans le football algérien، مشكل واللي رانا نتبعوا فيه حتى dans les 5 ans 6 ans اللي جايين عندنا المشكل، لان عندنا الانديه، les clubs صغار، les jeunes تاعنا ضعاف. وعلى السبب pourquoi les jeunes، les catégories jeunes ما تلقاش مواهب. شوف déjà le mercato estival، هذا الميركاتو الصيفي اللي صرا، كاش ما شفت يعني نادي مثل اتحاد العاصمة وفاق سطيف، مولوديه العاصمه، شبيبة القبائل، الاندية الكبيرة اللي موالفه تنتدب وتدير انتدابات جنونيه من جانب المال، كاش ما شفتهم يتصارعوا من اجل اللعب السوق؟ يستمروا على غير موجود. في بريطانيا il faut copier ça، ce qu'on appelle الذكاء الايجابي. كاين الذكاء السلبي، كاين الذكاء الايجابي. quand on copie quelqu'un qui est meilleur، نقلدوه ونشوفوه ناجح، ماشي عيب. انا نسال سؤال بسيط وتقدر يعني تثبت واش راني انا نقول. شوف لي البطولة البريطانيه، ال British، لا كان عندهم un championnat moins de 15 و moins de 12 و moins de 10 وفريق وطني اقل من 15 سنه، نقطع يديا. لا، حتى في فرنسا ولا في اسبانيا. تبعوهم ذاك راحوا كل دايرين ستيفان ولاو دروكا les entraîneurs formateurs، parce que حنا l'entraîneur قريت وراك جامعي سي حسن، tu fais le tronc commun، من بعد ديال spécialité. تخصص. donc رانا كل عندنا الباك وكل درنا tronc commun، بصح التخصص. الكل رانا des anciens joueurs، الكل رانا قرينا وربحنا ال bac، mais les spécialités. شكون l'entraîneur formateur؟ Est-ce que l'entraîneur ترفد زوج ولاد 8 ans 8 ans، 8 سنين 8 سنين، واحد تحب تخرجوا médaille d'olympique en natation ولا في ال plongeon ولا، لازم له 4 سنين خدمه. À 12 ans لازم يدير médaille. Un footballeur, il peut être médaillé à l'âge de 25 ans, donc عندك معاه 17 سنة خدمه. Donc on travaille pas de la même façon. لازم التكوين. حنا مازالت عندنا شرعية تاريخية تاع ال football. انا ancien joueur، انا رجلي درت quatre opérations. Or تحت نمدوا العلم، تحت la formation كيما يديروا الانجليز من 10 سنين ل 12 سنه، انت غير تتربى ويبداو يقريهم في ال football le contrôle orienté. هذا ماشي نديرو في درس théorie حنا، c'est un point qu'on peut utiliser parce que y a rien لتحت. مزيان. واش قال لك؟ قال لك on est obligé de continuer دركا باللاعبين الجزائريين المتواجدين خارج من وراء البحر، parce que على بين ما راناش نشوفوا. ما نخرجوش. Déjà اللي راهم جايين طالعين. بطبيعة الحال. Y a pas. علاش on forme pas؟ علاش on forme pas؟ Parce qu'on n'a pas des formateurs et on n'a pas une politique de formation. ماهيش les centres وذاك هذه تاع académie، ولازم هذا centre formation تاعو وهذا l'équipe هذه centre formation. Normal كي يعود عندك les catégories jeunes استحفظ بهم وتتبعهم، ils sont bien équipés, ils font leur entraînement, c'est un centre de formation. نعطيك درك فقط.